السلام عليكم، أزول فلاون، اهلا وسهلا ومرحبا بكم محبين وانصار شبيبة القبائل. شاهد واسمع يعني تصريحات اللاعب السابق لشبيبة القبائل عزيز بن عبدي، يعني لما تكلم على شبيبة القبائل والمستوى تاعها لما رجعت يعني مع زيمباور، وقال لك لحد الان مازالني نفرح ونروح يعني للملاعب باش نتفرج شبيبة القبائل. يعني طبعا حب الشبيبة مصنوع في القلب. يعني نتمنى ان شاء الله تسمعوا التصريحات تاعو واش قال وتخليونا الاراء تاعكم في التعليقات، ولا تنسى j'aime و like على هذا الفيديو. عزيز بن عبدي، لعبت في فريق شبيبة القبائل، وهذا الموسم موسم استثنائي بالنسبة للفريق وحتى فريق مولودية الجزائر اللي تعرف أنصاره، هذا الأنصار اللي عطاو اللمسة تاعهم في الكرة الجزائرية صراحة. شوف رضوان، ما نكذبش عليك، رانا نشوفوا public على حساب ال terrain، ورانا نشوفوا تاني football على حساب الناس اللي راهم في tribune. انا رحت شفت déjà JSK في تيزي وزو، والله غير c'est un plaisir، والله غير تشوف père de famille مع وليدو، تشوف ناس جايين en famille، تشوف خاوه قاعدين كيف كيف، donc راهم يمدوا image اللي تستاهل تكون على Kabylie، فهمني. انا شوف JSK نقدر نهضر لك عليها parce que كنت فيها، donc عندي صغير حتى في فريق شبيبة القبائل. voilà، عندي une idée على ال club هذا، نقدر نهضر لك عليه مليح. شوف انايا les joueurs تاع JSK نقول لهم profitez، والله غير profitez، parce que راكم تلعبوا في ما نقولكش grand club كاع، نقول لك calibre في l'Afrique JSK، فهمني. الناس اللي لعبوا فيها ولا الناس اللي يلعبوا فيها على بالهم. وراني فرحان تاني في ال retour هذا تاع JSK مع l'entraîneur هذا اللي شفنا اللمسة تاعو، لمسه واضحه. انا نشوفوا la JSK اللي ت pratiquer football شباب، وعندهم ال groupe، فهمني، عندهم un bon groupe، عندهم تشوف ال groupe تاعهم un groupe solide. Football moderne دوكا ماهوش ي demander فرديات بزاف. Voilà، ماهوش ي demander الفرديات كاع يتيك. انا نشوفوا كاين pas mal de clubs اللي عندهم فرديات ولاعبين اللي يقول لك زعما اسماوات انا واحد ما نامنش بهذا الشيء. جد جد. Voilà، رواتب خياليه، هذاك انا ما ندخلش في هذا الشيء على كل حال. Mais انا راني نشوف بلي JSK فهموا بلي ال groupe هو الصح، عندهم un bon groupe، راهم ي pratiquer و football مليح، راهم مع مولوديه يتقاسموا معاهم la première place، donc حاجة تفرح. وانا la JSK راني فرحان même si مانيش تما، ماشي لازم نكون تما باش نفرح. Même chose ثاني المولوديه، كيف كيف مولوديه، راني نشوف باللي العام اللي فات changement radical في مولوديه، parce que انا مولوديه اللي كنت فيها ومولوديه اللي راهي دوكا ماشي كيف كيف كاع يتيك. حاجة تفرح، وهذه زيادة لل football algérien. حنا نتمناو les clubs كاع يتسقموا ان شاء الله، ونتمناو les clubs كاع يستفادوا من les terrains ملاح، parce que انا نشوفوا JSK تاع 1er novembre و JSK تاع ماشي تاع حسين ايت احمد ماشي كيف كيف كاع. صح. فهمتني. Donc والله غير ça fait plaisir، انني فرحان وان شاء الله يكملوا هكذا. ان شاء الله.